انتوا طالبين اربعه هرموني دي كل ده ماشي انا مش هخاف هرموني بس امنيه دي كلمه هرموني اه هرمونيكا اوكي كلمه ايه ده ماشي فاهم ايه ده غزه البنت غزه مش عايزه تشدي جنه جاله لازم مش عايزه تشدي جنه ايوه لازم بيدي الله اكبر ملوش دعوه بحد اوه بنت غزه عشان خاطر ماما لا طالبه اكلك لا دي بس صفصف طيب ايه الزلط ها حدا اوكي لا ده بتاع حوله ده احنا طالبيننا ايه ده حمر ايه ده في هو ده هو ده صح ماشي ده يا ده زوز يلا زوزو زوزو شو الحياة؟ طب دوق بقى انت اصحابه بالشد البون جايب الاثنين حرقين طب بالشد ايوه المكرونه يا حمرا هنا شكرا اسمه سبايسي سبايسي فين؟ سبايسي فين؟ اصحابنا جميلة ماما انا ما انتش عايزه دي انت هاي الحته الثانيه انت والله ما حبيتهاش والله حبيتها شو خاطر ماما حاجات المدرسه اللي احنا لسه جايبينها دلوقتي دي ها اهي يا حبيبتي يلا بصي حاطه التابلت قدامها باشا فرنسيس يا سلام يا اخواتي يا خلاصي نص جميل هي ايه دي بطه ولا وزه ولا وزه ولا وزه ولا بطه يا ابني ده ايه ده ولا وزه ولا بطه حاجه تانية ايه هي بطه هي بطه البطه بتعرف الميه لو وزه مش يا جماعه بصوا لقينا ايه هنا لقمه القاضي واو في بيك شوكليت واو وكمان ايه بقى غزل البتاع ده انا بحبه قوي هتسيلي منه واحده وتجيبي تاني تفاحه اصل التفاحه التانيه وقعت منها يا جماعه بصوا ولقينا شاي بقى وحاجات هنا حلوه اتفضل اوكي توتي اثنين توتي الاثنين 100 اوكي تعال بص بليز هاو ماتش فور ذس 100 اوكي 100 ماشي جبنا يا صريح احنا جبنا الاول ايه ده بنت هند احنا جبنا الاول احنا جبنا الاول يلا بينا 200 قالك 100 صح؟ مامي مامي جبت زلابي وانا هاكل معاها بعض هاكل حاجات تحفة طب ده ايدي تاني مع اني دقتها بس عايزة تاني عشان عاجباني قص قص عامل ايه؟ خدي يا الحاجة بتاعتي اهو خد زوزو بسم الله تحفة لذيذ قوي ها يا رب طعمها روعة جدا روعة والله الشوكليت اول ما تخش في البق كده تعمل ايه؟ جامدة عايز في واحدة والله ليه يلا يلا يا رب ده مش ولد صادق مش كنا خلاص انا مش هاكل لا ما تشبوش لا مين كلها دي تقعد دي لا دي سخنه بتاكل سخنه دي ايه دي بتاكل سخنه دي بتقعد عادي ودي فتحتها مش مهم اقفليها انا عايزه كل واحده بتاعتها عشان يبقى مليان فيها شوكولاته سلمى مع الكلب هنا ما شاء الله يا جماعه حد يا جماعه كل قدام كل محل كلب بصوا يلا لا مش للدرجه دي قومي ينط عليكي
ازق فيه ايه يا ازق؟ يلا حبيبتي يا احمد احمد. هم على فكره هنا للحراسه مش عشان يعضوا حد، للحراسه. يلا يا ازق عدي الشارع. بيحرسوا المكان، بيحرسوا المحل، انتوا فاهمين ازاي؟ يا ازق جاب ايس كريم وغزل. يا ازق كده بابا فاهمه ازاي زوزو؟ ايه غزة؟ يلا بينا. مالك خايفة؟ يزن استناني يا حبيبي. الأذان شافك يا فريدة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. غزل ايه بص وبعدين فاكر لما كنا مركب ونطينا عليها بعيدة صغيرة ونطينا في البحر فين؟ شرم الشيخ؟ احنا صوتنا حلو قوي واحنا قمر في كل حالاتنا وحلوين في كل حالاتنا وجمال في كل
عايزه دودو جيب لك يا تندومي تعالي. يلا تعالي. انت فتحتي بقك كده ليه؟ يلا. اي خدمه صاحبي. اي خدمه يا زميلي انت كمان. شكرا بجد. ايه احنا بنعمل كده بس استخبائا من صالح وهدى. عفوا يا حبيبي. ربنا يكرمك. البنت لسه ثواني عايزه الكلمه. البنت ده بابا لو شافه احب اقول لك يا بابا ده انا اسفه وبعتذر لك من كل حاجه. ناولي نبعتوا لي ستوري على الفيسبوك يا حبيبتي. يلا بينا. غزل غزل انا ايه ده يا صالح؟ وريني بابا. وريني. طب لا لا غزل الحاجات دي ملهاش لازمه. تعالي يا غزل بصي لقينا رموش الست. طب هاتي واحده بقلاوه عشان ناكلوها فوق في الاوضه. انا جبتي ايه دي؟ كنافه اهي. ايه انا جبتي بقلاوه دي. دي طب انا عجباني بقى دي اللي على الحرف. والله قلت من اول حضرتك اللي خليتي دي. انا عايزه دي. انا عايزه دي. دي اه دي هي دي. خدي يا غزل. وجبت واحده سميد عشان بحب اكلها. يلا زوزو عايزه ايه تاني؟ ايه تعالي يا زوزو هنا. ها بيقول خمسه دقايق. ايه خمسه دقايق يا بجد؟ طب بالراحه يا غزل زعلانه ليه؟ احنا خلاص احنا جوه المول. خلاص احنا جوه المول. ايه ده غزل ده؟ بس انا كده غزل كفايه قوي. غزل مع الشاي احنا كده كده بكره. بص رايحين المطار. بصي غزل لما اكلمك اسمعيني. عيب مش عايزه اعلي صوتي في المطار. خلاص يلا بينا. بصي كده خلاص كفايه الحاجات دي نتعشى بيها ماشي لحد الصبح. عايزين عصير. جيبي عصير. اقطع ايه؟ خلاص جيبي عصير. طب جيبي عصير تشربيه بالليل قبل ما تنام. لا انا جوز. اهو اهو في ميه كتير في الاوضه. ما تجيبيش ميه. عايزه ايه؟ جوز تفاح. تفاح تفاح مفيش. في اورنج كوكتيل وليمون وخوخ. ها مش عايزه. طب يلا بينا. عايزه حاجه ساقعه تفاحه وتاخدي ده. في ده كام وحش. عايزه حاجه ساقعه. طب يلا.